سلام سلام نايمة بيوتيوب قناة تخاتلت خوراتها من أخوم دحنا دخوم أنا دحنا إكزاهير مسكن همز أنا دحنا دنا أخو دحنا تخونو بعلتون تسفاي دادنا أخوم موت سلامكم بزح ترفيه للي همين أخوم مبار كسمي بحفتكم بدس دس دي الفيديو إما تصخكم من أخو سكعم درجة سمعكم كومنتهم أستياتهم أي فلاني بتسوي خونهم سبسكرايب لاكورهم بتسوي دما همز لمعدهم كومنتهم أستياتهم أي فلاني لالكو أخوراتي إمبار إذا فيديو توقع مالتو بزعوانا سامر حافتنا عاوت مالتو سامر حافتنا بطعم ديس دويل دحو بس زينا إحدى كلهم مثلنا أخو هم تتفلطوات نفس سرعات عنها لما أنت تقلاقلان إتا بطعم ديس دويلو سامر حافتي انقع بسلام أميتاكين أقلاقلاخي نخلو بيتسيو سدرا رما انقع ديس ولكم كيولي فوتو أحواتي سامر حافتنا نكو همزي نشتن لا تقسقست عادي قلي لا تقسقست عاود رما بتعم قلبان جوزات سامر الناساتهم داقروا بقالات لزاروا جوزون كأفهم دوت صالات بتعم تعمات سوات صوري لسان لنوهمنا عايزخي عايتي جانانا سامرية عايزخي بزح نجر عينة حمام حالف خي هندي فتنا أحلف خناخي إن عايزخي لا تبرا مالت ولا تقسقست جنا الحلت هو عاوتي شكري ولي فرح خد خولوا بقى كقول صايخ اللي مفرح دافرح له قال ولاته عايزه خي فرحي انك دنا مهرت علاتني بقى اي فرحي ولاته بتعمي كدنا مهرت مصابلو ملأكته كله لا سلامه مالته عايزه خي بالسلام تقلاقل وخجل لا صنحو قدم مولادا قدم مخادا جنا الحالت عدلت قسقست مالته إنها بتعم قدس ديل مريم ولدت له بسلام تقسقسا بسلام ولدا بسلام تقلاقلا مالته ولدي بتعم تحاقسن بيمنا تحاقس نوعاتين مالته عدو قد سامرنا عدو قد عاوت مالته بتعمي ولا بعلو نوعو تحرس حسابي لحق من المستشفيات بتعمي وملا نوع مالته بتعم تحاقسهم زنادي لودي ولدت لهم مالته ناسامر حافتنا أحواتي كاسو قد ولدت تحنطا دمزي بخيات قليلات سامع مالتو عليلاتين بتعم انتحاقوسين مستعل لكن بتعم بخيات وإن بخيان مالتو نوعات وإن أنوعين كاسو تتأيقين لتشي مالتو لتشي دم عدو قادي سامرو إن مسلني لتشي انتي تسمعكن قلي ولما تمسكن فتار بتعم اتحاقوسي بتعم ديسولين اتحاقوسين اشتن كفرحة سنحين نايادو مقان ግን بتعم تحاكسه دسولني سامرو بقول عولدات له بتعم تحاكسه دسولني تهلن مالته السن دما زن حانتي أدو عدي عاود دما همي تتصمح كنولون بتعم نسحقان مريم المدينة مالته كركر ولن تحاكسه نسحقان بتعم تحاكسه قالت أيولي مجلسي أنا قالت أيولي مجلسي بتعم دسولني تحاكسه نشتكوات سنة وتناصنحنا فرحنا صنحنا جن إكزاهير يمسكن فطر أبرار لنا يولن بتعم انتحاكساتين مالتو بتعم تحاكساتين بقى مريمين ناسامرنا عاوت تصوي وصوي أنا بتعم دمتيني انكو بسلام تقلاقل خويدي بالله دقاقهم مالتو كاسو بمقصال بسلام بدولدت دا صادن أطبوتا خودم عاوتنا لتش عدو بقى مالتو مديني بحدا خونا ولا تطايق مالته ولا طيقة سامرية انتي تسمعكي قالي ولو طيقوا بتعمي اتحاكسه بقى كل صايخ إلي مجمرة مسكنا دنك دنا مهرت بسلام دقلا قلتني دا أدو دا بقعتني ولا مسكنا أغروا لبام مالته سامري أقرار أبطع ما زبقتي تحتينيا لبام تتزارو وزرا مريم بتعمات مجين أنا مالته كاسو مدينة مالتو مدينة خا انتي تسمعكي مدينة لتشي انتي تسمعكي نولو قالت أي أول مالتو نجي مرار الدواء وطيق عاوتي بحر أنا بتعم ودرسولني عربا كنت ياخن بهالاسات خندق متودنا بيبي خزد عاد ختمتصله حتى نم بيتي يقولوا كمتسكي يقولوا كان مالتو المدينة كاسو أنا بتعم يتحاكسه حد نم بيتي ولت موصله نم بيتي يخونه يولني مدينة ولق معويل لتودي نم بيتي يولني
وأقول خن كون بتي خن لا تشيل كوسن هاي زرا ولاته سيجمر أنا إذ حودي دو على إيد وسلو على يلعب بيسات ميهوكم يقولون بتعمي ومتحقصهم سحقهم مالت بتعم سحقهم أبلم متشين مريم كلبهم أمبوشتهم تحقصهم سيبوشت نحت حقص كل بوت أيوب برهو الخون مريم بتعم مسحقهم مدينة يولف معوي له سيجمر له نسوا على إيد وسلو وبين خدوان تزاري ولا تشيل تزاري يا ولوان أدو بعد تسمو إذا سامركوا بزح أيخونا إيش عندنا مثلني دحر خمس بلان قال كاتخون تقلني على تشي توسد نيرة خاز كن ودي سلا ودي خان اللي دو على يد وسد إنه ودي كوسد إنه قال كوسد مالت دي ولوان أولن بدعم انسحقات مالته مريم بدعم عندي سلواته إن أحواتي هامز أنا دس ديل إني هامز أنا تحقص أقوم تحقص صن حادث خنا بزعوانا سمرنا نعود أنا بدعمي وما حقص مني مريم مجمرازي حرس قلي عجينا لهال اتجمر وابدعمي وأحزناتني يا أخنا ولدو بدعم وخاب أحزناتني لا نعيت أكل اللالت كاسو جن بسلام ولدا بتقلا قلت بدعمي ولا سلم بس تمتو أقوز أتنكر بقى دحنا هنا لا تزارعت مالتو إنها همز أنا دسدلني دسدولكم سواتن أخم دو بزعوانا سامري أنا بدعم ودسولني بدعم لي إدفوت يوم مريمني في الرجوم يسمعون بكل كذي بزعوا زاول دوجن بدعمو إنها خزلة سامرية انكو دسولكي انكو دي أدو ويدما أنو دبال أبقى حكي لا الخوي كلهم بيتسف سدرا نا سامر دوما انكو عدي سولوكم لالكو إديقاقمي أحواتي نايمي بيت خطاتل دوما كلهم انكو بسلام تقلاقي الخلاولكم صحاف الله كومنتي لالكو إخوراتي سامر حافتنا بدعم لواه مسكين نأميتاكين مريمن فطار دعمني أي ودقي بسلام أتقلاق لا بزح دوما أي دنقويتي إن لا بطعم نشتن فرحنا طنحنا قلت حنت أقل عنا تقابل الناس لدالا فطر أملاك حاق زوا مريم إميتاكن حاق ذاتا إن كلهم بيتساو نقع بسلام تقلاقي الخسامر حافتنا تولو كومنتكم تصحفوا أستاياتكم رؤيتاتكم تصحفوا ديسيو لأني أحواتي إنا نامي بحافتكم لما أنتي إذا أتمثل ذا فيديو دعم بيت حاقو سينا إساتهم لما حسواتهم وكومنتوا معهم دلة بقى زاوا حجار ما عمالي تقطع فيديو أحواتي بدعمو ديسو لني تحاقو سيوا الناس رودرو بفقرهم دما يانورهم ولادهم دما بفتر أملاك بطوبي عويلهم لالخو إسامرنا عود أحواتي بدعمي تفوتيكم دا خبروكم الناس السنة يتصبون عاهم مبرتعهم أي فليني تشاو وراتي دحنا خن